راجع كانما بالطريق، ثلاث ولد بالدراجه، قال له ضربه ضربه، وكانما يطلعون فد شيء. واحد من عندهم لابس هذا البوكس، شايف الحديد، اجى ضربني هنا. مستلم ستون انا راتبي، راجع كانما بالطريق، عندي دراجة شحن تمشي حتى على كيف مو سريعة، وانا بالطريق ثلاث ولد بالدراجة 4 قردة شايفة دنل، فاجا بصفي قال له ضربه ضربه، وكانما يطلعون فد شيء. واحد من عندهم لابس هذا البوكس، شايف الحديد، اجى ضربني هنا، هذا هنا وضربني هنا دن. بالبوكس حتى؟ ايه ضربني، شمرت عليهم انا الباسكين وجريته طلعته من الدراجة، ضربته براسه وضربته بوكس، خلوه شرد. اجوا الاثنين، العفو، واحد وقف بالدراجة على صفحة، وجان الثاني جاي يضرب بيه. اجا ذاك من وراي ما ادري شنو، شي حديد توثية، ضربني هنا كلام عنجر، وقعت انا بالقاع. قمت رجعت لهم قلت لهم، ذاك ابو الدراجة رجع لي، فهذا جاي يضرب بي ستون، درت وجهه ضربني بدفعه وقعني بالقاع. ظلوا يضربون بي، انا تعبت، انا بسرعة تعب، فوقعت ما اقدر انه اقوم بعد. يضربون بي والوادم جاي تباوع، ما حد يتصل بالشرطة ولا شي. فدخت، بس شنو اقدر اشوفه كانه قباله واصيح. اجوا اخذوا من عندي المحفظة، استون بها راتبي همات وبها جنسيتي، استنساخ وغراضي، جروا الهوية والشقدة قبل. زين شلون كانت وجوههم ملامحهم؟ واحد من عندهم شعره خفيف كلش اسمراني، هم سمر كلهم، واحد شعره لهنانه، والثالث ما لحقت اشوف انه كانت هوسه خبصه وظلمه، جاي اضرب بيه فشرد. ثواني قمت اصيح انا همات حرامية حرامية، فخلوه شرد. جا واحد ابن حلال انه اخذ تليفوني، فمتصل على ابوي ومتصل على اخوي وجا. فاتصل بي رقم قال لي هذا لقينا ولد واقع بالشارع ومنتهي، بس يتنفس لا يتحرك ولا شيء، ردنا نقعده ما قعد ما صحى، وحاولوا انه تلحقون عليه، فطلعت رقمك من موبايله واتصلت عليك. فرحت انا من هنا تواصلت ويا الولد نفسه اللي اتصل علي، قلت له بس ودي لي اذا صورته عندك، ودى لي صورته بالواتساب، عرفته ابني محمد. وصلت لهنا لقيت ابني منتهي، وضعيته كلش تعبانة، ردنا نقعده ماك، اخذناه للمستشفى. الناس ما قصروا بالمستشفى، اخذوا اجراءاتهم، دخلوهم فراس، عنده ارتجاج بالدماغ قليل، عنده كدمات، عنده ضربات. فبعد ما سوينا له انعاش وكذا وكملنا، جيت للمنطقة سالت شنو اللي صار. اكثر الناس اللي موجودين قالوا انه جماعة اجوا عليه اعتدوا عليه، اجوا تقريبا نص المشكلة انه كانت الشارع فارغ، قال سمعناه يصيح حرامية حرامي سلابه. انا بالطريق اتصلت على 911 اثناء الطريق، انا من خبرون شوف صوره ابني، اتصلت على 911، جا ضابط وجو المنتسبين دونوا اقواله، هو طبعا فاقد فدونوا اقواله اللي احنا قلناها، على ما صح ظلوا ويانا تقريبا ل اثناعش ونص للوحدة بالليل، دون اقواله قال لهم انه اجوا علي وضربوني ورادوا ياخذون دراجتي من عندي وقاومتهم انا لحد ما ضربوني وقعت. نطالب هاي مكانات النجف، قدسية النجف، مكانات النجف، هاي الاحياء اللي لازم انه تسير بها دوريات، لازم انه اكو مكافحة لهيك ناس، اكو فد هاي ناس اكثرها تعبانة جاي تجينا، ما اعرف ما اعتقد من هاي المناطق.